Déjà عطيت فاطمة تروح تصورها مليح. جافت الشيء. شو جبتي؟ قلت لها عطيها فرده فرده. غدوة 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 صباح. لا دروك لي شوفوا اول. مساء النور، مساء الانوار، متتبعين صفحة بوتيك ملك، صحة فطاركم. بوتيك ملك تعود لكم من جديد وبقوة. البنات كراكم البنات؟ j'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس. اليوم ولينا بموديلات رائعة البنات. غيبنا عليكم، على بالي بلي طولت الغيبة عليكم، بصح على بالي بلي الحباب و les clientes تاعي سقساو عليا بزاف. نتشكركم البنات. المهم البنات طلعوا لي ال live على اوسع نطاق، بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. غادي تشوفوا les modèles هبال اليوم و les modèles top des tops اليوم مع بوتيك ملاك. راني دايرة live هاك وهاك، راني في الفيس وفي تيك توك. البنات متتبعين تيك توك كي راكم؟ j'espère راكم لاباس. لا لا لا، تيك توك وكان ما عرفتش. البنات كي راكم؟ j'espère راكم لاباس. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. صحة فطوركم البنات. ما شاء الله عليك اختي، ما شاء الله حبيبتي، شكرا لك. مساء النور، راكي منورة الله يبارك. ام اولادي شكرا حبيبتي، بارك الله فيكم، النور بوجودكم. البنات كما قلت لكم غيبت، بصح الغيبة تاعي كانت في محلها، كانت بنتيجة موديلات جديدة في محل بوتيك ملاك. كما قلت لكم بوتيك ملاك toujours toujours تبحث لكم وتخربش على جديد. مرحبا بك بالجديد. شكرا ام مهرام منار، ربي يخليك. مساء النور، راكي منورة الله يبارك. ام اولادي ربي يخليك، الحمد لله اللي رجعتي. شكرا مليكة ربي يخليك. شكرا لكم البنات، شكرا على الدعم، شكرا لكم بزاف. نقول لكم بارك الله فيكم، شكرا لكم بزاف بزاف. على بالي بلي عندي les fans تاوعي يبغوني و toujours يحوسوا عليا. يلا البنات بارطاجوا لي ال live، ماذا بيا ال live يكون طالع باش نبدا نوري les modèles الشابين. صحة فطورك، راكي شابه الله يبارك. شكرا سلسبيل ربي يخليك. مساء النور، شكرا. مساء الانوار البنات. البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. مازال كاين les modèles غير شابين، les modèles غير classe. ندير لك فيديو. البنات بديت لكم باول موديل، هذا موديل جديد، موديل تحفة البنات. شوفوا كي يجي كما راكم تشوفوا. هذا المرة اسيت ندير لكم différent في les couleurs، ان شاء الله يكون عجبكم وتكون عجبتكم les couleurs اللي جبتها لكم. صحة فطورك، راكي شابه الله يبارك ما شاء الله. سلسبيل شكرا حبيبتي ربي يخليكم. يلا البنات بارطاجوا لي على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. البنات يلا ال partage ثم ال partage ثم ال partage. يلا البنات على بالي بلي نتوما الدعم تاعي وانتوما اللي طلعوني. صحة فطورك. يلا البنات وين راكم؟ راكي top. شكرا حبيبتي ربي يخليك، شكرا. يلا البنات. ما طلعتش هو سمعت la voix برك. هاي جاية الحبة، ما انا هاي جاية واحدة من بيوتيك. الو يلا البنات. بس ما ديريش OK. ما يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. يلا البنات، يلا البنات. وين راكم البنات؟ اليوم ال live راه مهود بالبزاف، وقيلا راكم عادة برا، راهم برا خرجوا. يلا البنات. يلا البنات ال partage ما راهش يطلعوا لي البنات، les commentaires ما راهمش يطلعوا، مانيش عارفه علاش. ال commentaire باش راكي دايرة الويفي ولا كي دايرة تاعك؟ لا تاعي اصلا تتمشى. ما راهمش يطلعوا. تشوفي فاطمة الدخلي تاعك les commentaires ما راهمش يطلعوا لي، ما على باليش شحال راه عندي 240 البنات. شحال راه les commentaires ما راهمش يطلعوا باش راه والله على بالي. تاعك راني ناقصه وقيلا. ولا فتحتي؟ ما واش طلع عندك، راه حابسه. les j'aime القلوبه راهم كاينين، بصح ما راهمش كاينين. قولي لهم est-ce que راه يبان لكم ولا لا؟ est-ce que راه يبان البنات؟ قالت. ها. راكي شابه، انا من بطيوه، مهم راكي تنوري، الله يبارك. شكرا حبيبتي، ربي يخليكم. يلا البنات، لا راه يبان، قولوا لي راه يبان باش نكمل لكم. قلت لا محل هذه. راني دايرة الفيس في الفيس وراني دايرة في التيك توك. راكي شابه، انا من بطيوه. شكرا حبيبتي خدوج حبيبتي. واه راه يبان. يلا البنات، شحال فاطمه؟ شوفي لي شحال راه عندك وراه حابس ال live. يلا البنات، وين راكم؟ هذه فيها les tailles 44 باش نقيس. هذا ما باقي هذا. هذه 42. منا ولا راه منا، روحي قيسي هذه. يلا البنات، الموديل هذا يبدا من 44، من 1 2 3 4، ياك؟ الان تلبس ال 40 حتى ال 42. السلعة ما شاء الله راه يبان. 46. ايه راه يبان. مليون ملاك ردي اختي. ايه راه يبان اختي، راكي منورة. شكرا، صحة فطوركم، صحة فطوركم حبوباتي. يلا البنات بارطاجوا لي live. وتشوف. نبدا نلبس لهم. راك شاكا جبتي لي noir تاعها فاطمه؟ bleu. واه واه. bleu تاني سي. قلت لك. صح، ما شاء الله عليك، راكي نور على نور. شكرا ميلا لوز، خموس عليك عمري، ربي يخليك. صحة فطوركم، صحة فطورك حبيبتي. فريده، الله يبارك، يبارك فيك عميراتي. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. يلا البنات، الله يبارك. شكرا، ما شاء الله عليك، راكي fort. شكرا. هذه من الفيغ تديها لك 16 و 8 كيما اللي داتها دروك، هذيك الفيغ كيما اللي خدمنا في المشتى. مالها؟ فيغ كيما اخرتها. واه انا تديها. انا بغيت تديها. بغيتي نوريها انا؟ لا تديها. شحال ال robe les moran Louis Vuitton؟ اسماء، مازال عندك les pochettes؟ راكي beau gosse. شكرا حبيبتي، ربي يخليكم. اول موديل البنات، اللي بغات الموديل دير لي capture وتبعت على الرقم 07 74 21 41 11. عطيها فاطمة épingler الرقم. ما هي تلوبي ما لوبي سوان. شوف شحال كاين لي. كاين كانوا سبعة وتحولوا. ماشي نشوف زعما. عطيها تاعك تليفونك بيه تخدم، دخلي لابون ولا التليفون تاع. راكي beau gosse تهبلي. شكرا نايسه. يلا البنات بارطاجوا لي ال live. هاو تقد بتاعها épingler لهم الرقم. يلا البنات ال partage. اليوم نشوفكم بلي راكم راقدين ولا الشامية راهي خدمت فيكم. راكي عروسه، الله يبارك، صحة فطورك. شكرا حبيبتي، ربي يخليكم البنات. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. مازال كاين les modèles غير top، غير السم، غير classe مع بوتيك مالك. وقيلا ال live ماشي في الوقت المناسب، نضل نديرها لكم شوية retard، mais لا غالب اليوم شوية قلبت لهم ال système. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. les modèles غير top، غير classe. ما تقدر دير. صحاب فطورك مدام، راني دايرة live، نبلع لك تفوتي. تفضلي مدام، وافوتي نبلع الكاميرا. يلا البنات، صحاب العباس ما راهمش حاضرين اليوم. اليوم صحاب العباس غايبين. راهم غايبين. يلا البنات بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق. السعر من فضلك، السعر في الخاص حبيبتي، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحه، ونردوا عليكم حبوباتي. شوفوا لي الموديل هذا كيفاش جاي. كما راكم تشوفوا. صحة فطورك، نبغي دائما نشوفك ما نتلاقاكش بيك. سلمي على بشرى زبونتكم من البيض. مهيب لاكوست، مرحبا بك حبيبتي، رانا هنا، مرحبا بكم. بزاف شابه مان. قالت لك صحة فطورك، نبغي دائما نشوفك وما نلقاكش بيك، سلمي على بشرى زبونتك من البيض. سلامك وصل حبيبتي مهيب لاكوست. voilà. يلا البنات بارطاجوا les lives على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. les modèles غير top، غير classe، غير شابين في بوتيك ملاك. اليوم توفروا les modèles غير top. بلعي لها اسماء طيبه. واه فوتي صاي خرجوا نبدل. واه روحي يلا تليفونك والو. الكاميرا وقيلا شعلتها. فاطمه. خلصت منه ولا خلصت؟ كيف هي روحي ما معليش. واه فاطمه، هي مش خصها les modèles تاع فيرزاتشي، وريها من تما وهي تشوف منا LV ولا وريها، قالت les modèles توالا، وريها كاع جدد، شوفي معاها مدام هي توري لك الموديل اللي يعجبك، قولي هذاك هو، sinon نبلع لك روحي عندها من هي. هي فوتي، روحوا روحوا. صاي شيت. هاكي فاطمه، ديريها لها في ال sachet وقصي عليها السيس. وهذا جبت لك شابه. انت عرفتي خلصي هي. اي معليش. c'est bon madame، صح. سلمك صحيح. ايوا هاكي. c'est bon صاي صحتك. البنات لبست لكم la deuxième couleur تاعها وراكم les filles، لبست لكم la deuxième couleur في ال noir. هذا الموديل توفر في لونين البنات، صح توفر. روحي روحي هضري وانا ندير لك. numéro راه épinglé في الصفحه. مرحبا بكم البنات، ما شاء الله. شكرا البنات، شكرا لكم. اهليه يلا البنات بارطاجوا les lives على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. les modèles غير top غير classe في المحل بوتيك ملاك. واو شكرا. شوفوا البنات في ال noir، لبست لكم ال blanc وال noir تاعها ها ولا باش ما الاخرى ما كنتش تخدمي بيه تضروك سكنتو سي شنو ولا. c'est bon البنات، كي جاكم هذا ال modèle ال noir تهبل؟ oui حبيبتي روعه، شكرا. واو ربي يخليكم البنات. شوفوا الموديل هذا البنات فيه deuxième couleur le noir، كما تعرفوا le noir ملك الالوان ويليق يكون حاضر نظر في المحل. البنات ال live راه يهود، ال signal راه داير حاله، ال signal راه بدا. البنات الله يخليكم، يعني يخليكم البنات ال partage ثم ال partage ثم ال partage. يلا البنات مازال كاين غير les modèles غير شابين في المحل. مرحبا بكم عندي في بوتيك مالك. كاين توصيل لقسنطينه، كاين توصيل حبيبتي ل 58 ولاية، خدمة التوصيل ل 58 ولاية مع شركة توصيل يا ليدين. يلا البنات بارطاجوا les lives على اوسع نطاق. ال live راه يتسينيالا، الصفحة تاعي راهي متعرضه لل signal، c'est pour ça ال partage والدعم من فضلكم البنات. noir تهبل، شكرا عيونكم اللي يهبلوا. يلا البنات بارطاجوا les lives على اوسع نطاق. يلا البنات كما راكم تشوفوا انا راني لابسه la taille 1 البنات، باش تعرفوا la taille 1، la taille 1 تلبس 40 حتى ل 42 maximum. انا راني جايتني هكا وشوية مليحة. وافيه. كما راكم تشوفوا الموديل هذا يبدا من 1 2 3 4، وفيه deux couleurs، فيه ال blanc وفيه le noir. روعه يهبل. شكرا شمس الدنيا، ربي يخليك حبيبتي. يلا البنات بارطاجوا لي ال live، راني شويفه ال live اليوم راه عيان، ما راش طالع كيما العادة والعوايد، وال signal راه داير حاله. عطيني قرطه نمسح la cam. يلا البنات، عطيني بعد نوري لهم les mules ولا من بعد نلبسهم. كاين des mules دخلوا اليوم. يلا البنات وين راكم؟ بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. وين راكي؟ عيط انا من عند فاطمة، راني occupée. عطيني معايا. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. مازال كاين les modèles غير top، les modèles غير classe، كيما ولفتكم بوتيك ملاك تجيب لكم اروع الموديلات في المحل. البنات ما تزابيوش بعيد، راني رايحة نلبس لكم موديل اخر، دوري دوري. موديل جديد ونرجع. ديري حبه جنب. شوفي هذا شايفه. شوفي ماكش كاتبه numéro. si لا راني غدا. طيب. انا عندي تاع النجمة. لا ما عنديش نجمه. numéro مانيش حاطه. البنات وين راكم؟ سلام اختي، نبعث لك في الخاص كاع ما تجاوبوش. ايناس فؤاد رانا نجاوبو في الميسنجر، بالك انتيا ال message تاعك مازال ما دخلنا. عاودي ديري لنا coucou دوك يجاوبوك الشيرات. رانا غاية، رانا لاهيين هاد الايامات، راكم تعرفوا رمضان شوية الفيد مع الصباح، c'est pour ça نبغوا نلهو في les messages. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. نشوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل top de top. شوفوا كي جاي normalement انا هذا راني يعني نشوفه. السلام، صحة فطورك، صحة فطوركم حبوباتي. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. ما تخلوش اصحاب ال signal يهزمونا. البنات وين راكم؟ راني نشوف ال live راقد اليوم برقاد، وقال اليوم كثرتو من الحريره ولا من الشوربة. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. البنات اللي بغات دير capture لل modèle دير capture، مادام راني واقفة نيشان ما تقبضونيش غير. لا بعث لك شحال من مرة ايناس، عاودي بعتي coucou دوك بالك غير ال message تاعك هود بالبزاف. انا نردو حبيبتي. راكم تشوفوا الموديل هذا، انا راني لابسه la taille 1 البنات، فيه 1 2 3 4، ال quatre تاعه، ال quatre تاعه تلبس حتى ل 50 البنات، كما قلت لكم quatre تلبس حتى ل 50. يلا البنات partage ال partage ال partage الدعم. يلا البنات وين راكم تاع اصحاب التيك توك؟ راهم راقدين. عميراتي وين راكم؟ هيا البنات، وقال les modèles تاع اليوم ما عجبوكمش. هيا ربع فاطمة، شفتي التليفون تاع الخدمة ما صوناش كاع، la sonnerie. نيشان نيشان، عطيني ال sabot croisé. ايه فاطمة عطيني ال sabot croisé صاي باش تلبس. لقد هاي ما تلبسش ال huit. activé activé راه جاي. واش نعطيها في ال doré؟ argent غتلبس ال rose. rose بال argent ولا بال doré؟ اسمع doré doré كاع يجو doré. هاك صبري. شحال من هذا؟ هذاك 150. بدي بدي ديك ها؟ بدي بدي هذا هذه تاعي، هذه تاع بشرى. بشرى موراها لبستي ال bleu تاعي. عا نلبس les couleurs تاعها و هذه تاعي هذه. البنات وين راكم؟ هات لك كل السينما. اليوم. اليوم جبت لكم موديل تاع بدعيه، اتحدى اي وحده تقولي لقيتها عند فلانه ولا فلتانه. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. اليوم موديل الهبال تاع الهبال مع ال sabot تاعه top des tops. البنات شوفوا ال sabot كي داير تاعه، شوفوا شوفوا شوفوا، درت لكم تناسق، درت لكم تجانس، التجانس وين يقولوها في العلوم، physique physique. physique. هاي راني باغي نقول لك غلطتيني يا الحبوبه. عيطت لك. البنات شوفوا لي هذا الموديل تاع البدايه. صحة فطورك، مرحبا بك مدام، لاباس الحمد لله. شوفوا لي هذا الموديل البنات تاع البدايه، موديل top des tops، موديل تاع الاخت بشرى، قالت لك ديري لي dédicace عليه، اللي هبلها اللي طيحها وطيحها لي فراشها وجيانه. هذا الموديل متوفر في عده الوان البنات. شباتي عجبتني ديك ال noir، ما قلتيليش شحال. كي حبيبتي دايرة ديري لنا ال noir؟ capture ورسلي لنا في ديري لي capture، تفضلوا مدام. هاي على خاطر هذا الشيء. لا فوتي، ما تشوفي ما تبانيش. ام السوسه هي ماشي ام السوسه راجل. يلا البنات شوفوا هذا الموديل. انت اللي راهي مهربانه عندنا يا هذا كي عقلتك. يلا البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل couleur cinéma، cinéma تاع الحيط شحال هذه ال rose. طب شكرا البنات. اليوم موديلات top des tops في محلكم المحبوب بوتيك ملاك. البنات هذا الموديل فيه عده الوان، فيه bleu، bleu لا فيه ال vert، شوفي vert beige noir. ال beige وال noir وال rose. ديري توصيل ام ملاك؟ oui ام علي، ندير خدمة التوصيل 58 ويايا. مرحبا بكم البنات. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. ال live راه راقد اليوم، ولا نتوما راكم راقدين ولا ما راكمش في الدار؟ je pense pas. ال live علاه راه مهود اليوم. الحباب تاوعي اللي يبغوني واللي يدعموني ما راهمش هنا. راهم absents. راهم absents، surtout صحاب بالعباس اللي من الدار يدعموني، يقولوا لي ما نرقدش حتى تكملي ال live. بس في معسكر. مرحبا بك حبيبتي، نديروا خدمة التوصيل ل 58 ولايه. مرحبا بكم 58 هلا. يلا البنات بارطاجوا لي live. صحاب التيك توك ما تنسوش باللي كاين توصيل. oui حبيبتي كاين توصيل. يلا البنات الموديل اللي راني لابسته، شوفوا ال sabot اللي راني دايرته معاه. عطاني واحد sabot نوريه لهم، عطاني كاع les couleurs تاعه. البنات شوفوا ال sabot اللي راني دايرته، اللي قلت لكم تجانس تناسق. شوفوا شوفوا يجي croisé على حساب البدعية البنات، فيه ال noir بال doré البنات. شوفوا البنات كيفاش يجي croisé. هذا ال sabot يجي croisé البنات كيما راكم تشوفوا، يجي croisé على حساب الموديل اللي راني لابساته. فيه 3 couleurs البنات، فيه ال doré بال argent، فيه ال noir بال doré، كيف ال noir بال doré نقلبتها لهم، فيه ال noir بال noir البنات، ton sur ton كيما راكم تشوفوا. كاين اللي تبغي ديرة مع ملاءة ولا جلابه ولا je pense pas cher. كيما راكم تشوفوا ال sabot، شوفوا le talon تاعه كيفاش مخدوم، سينما تاع الحيط كما قالت. شكون اللي قالتها؟ دايرة فيهم قالتها. هذا السينما تاع الحيط البنات. شوفوا هذا الموديل ال talon تاعه جاي ال talon تاعه سينما différent، حاجة différent. شوفوا زيد نوريه لهم ال doré، عطيني l'argent تاعهم، وفيه l'argent تاعهم البنات. البنات اللي بغات دير موديل على ال capture، غدوه ندير لكم des photos من بوسين. تصور كرايه. ايوا كاين فاطمة مي يخدموا هاد الايامات، خدامين كاع فريستاري تخدم، حسن جدا وجيد جدا. ديري لنا فرع في معسكر ان شاء الله، قطر نتسنى. ديري لنا فرع في معسكر ان شاء الله حبيبتي. على هلا دبري لي حانوت ونزيخكم. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا لي هذا le sabot تاع le talon تاعه كيفاش جاي. هذا البنات جاي confortable في الرجلين. شو اختي؟ اختي بحرتيها لي شان نشري بوتيك مالك كلشي يشعل السلعة normalement fort بزاف، درت ما كانش كيفها ما شاء الله تبارك الرحمن. مينا لينا ربي يخليك حبيبتي، شهادة افتخر بها، شهادة اعتز بها، ربي يخليكم ليا وبارك الله فيكم. تحياتي من ناس سعيدة، مرحبا بك. كانوا عندي صحاب سعيدة غير دروك وخرجوا. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل وفرته لكم في بوتيك ملاك. شوفوا الموديل كيفاش يجي، موديل رائع، موديل جديد ما غاديش تلقاوه ailleurs. تحياتي من السعيده. فيه les pointures؟ oui، فيه les pointures، normalement من 36 حتى ل 40، ياك؟ فاطمة الزوجة راهي عيانه، ما شافتليش les pointures بني. كاع 36 40. نيشان. كاع les pointures. ما كاش 41. روعه السلعة تاعك، شكرا، ربي يخليكم البنات. كي يبدا من البنات شوفوا لي، شوفوا كي راني دايرة هنا مع الصابون، عندي صوري. ما بغيتش ندير هذا الفلتر، بغيت ندير لابسه. بعدا كاع راسليهم، ندير بهم. ردوا علينا في الميسنجر، رانا نردوا. ناجيه، رانا نردوا حبيبتي، رانا نردوا، غير بعثوا لي وما تتقلقوش، واللي ما رديتش عليها تعاود دير لي coucou باش نعاود يطلع. ديري لنا promotion، déjà رانا دايرين البنات. درنا les promotions، راه دخلي les lives الاولى غادي تلقوا les modèles تاع ال promotion. سلام. هادو les modèles جدد جبناهم. راكي ça va؟ لاباس غاية؟ كي غايبه. صحاب العيون، dédicace. تحياتي من السعيدة، شكرا. ما شاء الله سلعة fort، احنا كاع العائلة تلبس من عندك، وتحياتي ليك شيرات مني معاك ام فاطمة، ام فاطمة رنيم، شكرا ليك، شهادة اعتز بها، ربي يخليكم. معليش، يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. موديل جديد من موديلات بوتيك ملاك، غادي نلبس لكم la deuxième couleur تاعه ونرجع البنات. شو كي دايرة الاسم فاطمه؟ انت اللي نسيتي عندنا، هقول من هيها جاي جري. هاني جاية، ارواح ارجع، ما تخرج. ارواحي ارواحي. صح. شو هادو؟ شحال؟ la deuxième couleur تاعه البنات. شوفوا البنات les couleurs كاع اللي فيه top de top، classe de classe، الله يبارك سلعه. شكرا حبيبتي، شكرا لكم. شوفوا الموديل، شوفوا les détails اللي فيه، شوفوا يجي هذا الموديل croisé strassé ومن تحت يجي simple. شوفوا البنات كيفاش جاي، كما راكم تشوفوا الموديل هذا البنات، هذا موديل جديد وفرته لكم في المحل. شوفوا اللبسه تاعه كي تجي. البنات الموديل اللي عجبكم ولا la couleur اللي عجبتكم ديروا capture عليها. راني في الزيتون حبيبتي، احنا اللي ما يعرفوش les hors ولاية اللي يجوا عندي نقول لهم دار البيضاء، وراني دايرة الفيديو تاع طريق épinglé في الصفحة هو الاول، تدخلي للصفحه غادي تلقي الفيديو épinglé هو الاول، كليكي فيه غادي يجيبك حتى للمحل. كاين توصيل حبيبتي. المدربه ام البنين حبيبتي، صحة فطارك، توحشناك، هذه غيبه. الناس بالعباس، هذا وين كنت نحوس عليك حبيبتي، قلت لهم صحاب العباس اليوم راهم مدعميني. كي راكي حبيبتي؟ الله لا يغيبك. السلام السلام ورحمة الله، مرحبا بكم. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. شحال كاين توصيل ام البنين؟ خدمة التوصيل انا خاطيني، انا نحط لك فيا ليدين، تفيرسي لي par CCP على حق الموديل ونبعث لك معايا ليدين، كي تلحق تما تخلصي سعر التوصيل. كل ولاية ويتبدل السعر تاعها، ça dépend، كل ولاية يتبدل التوصيل تاعها. خرج عليك اللون هذا، الله يبارك، سرعة ما دايراش كاع fort. صبر جميل والله المستعان. شكرا حبيبتي، على بالي بلي سلعتي ما دايراش، حتى من بعد والدور تيديروا لي capture ويرسلوها باب، خاطش ما عندهمش ثقة بنفسهم، c'est pour ça ما يجيبوش هاد السلعة. Top top top، bonne continuation. شكرا غوز لينا، غوزالينا، شكرا غوزالينا. شحال هذا من فضلك؟ البنات ديروا لي capture لل modèle اللي راكم باغييناه وبعثوه لي في ال numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات راني دايرت لكم، راني ال numéro épinglé ته لكم تحت الصفحة، يعني ادخلوا وديروا capture لل modèle وبعثوا لي في الفايبر ولا الميسنجر ولا واتساب البنات، واللي ما جاوبناهاش في الميسنجر تعاود دير coucou باش ال message يطلع لها. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. صحاب التيك توك دخل. وهران دار البيضاء. هاي راني اللي نقول لكم top top top، bonne continuation. شكرا حبيبتي. يفوتوا الاخرى الخواف. صاي غادي نكمل les couleurs. ها كيفاش صاي صورتيني؟ انا رجعت لكم. شوفوا تلمو هبني هذا الموديل لساني تعقد. يلا البنات بارطاجوا لي ال live. صحة فطورك اختي toujours top. شكرا كيتو، ربي يخليكم. يلا البنات ال live تاع اليوم ما راهش عاجبني بتاتا، ما على باليش شحال. البنات numéro التليفون 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. يلا البنات ال partage الدعم، ما تنسوش باللي les modèles top موديلات. انا بغيت ندير لكم قنبلات العيد. شفتوا البنات خليت لكم مع التالي وعطيتكم. يلا البنات جبت لكم موديلات تحفة البنات، تحفة حقا صراحة تحفة ما شاء الله. ربي يسترك. شكرا حبيبتي ربي يخليكم. كي يقعدوا يتزوجوا. شوفوا الموديل، شوفوا البنات les détails تاعه كيما راكم تشوفوا. les détails تاعه يجي croisé. شوفوا le sabot كي يجي معاه، surtout le noir، le noir يجي معاه هبال كيما راكم تشوفوا. يجي شوفوا ال sabot اللي تدي البلعيه وما تديش sabot نعطيها على الراس، خاطرش يجي شباك معاه. شوفوا كي جا. ها ولا ها وين دروك رفدتي البدعية؟ ما راهش مخزون، انا اللي عارفه بلي راه تما. البنات ال live راني يبان لي عيان. تكيس لا نتفكرك بها. انا ماشي كاع هذا اللي كنت عليه، هذاك فيه واحد اخر. لا نسيت واحد. صحاب التيك توك 141 ما شاء الله عليكم. يلا البنات وين راكم صحاب التيك توك؟ 141 يبان لكم غاية صحاب التيك توك. شحال دارت؟ بعتي لي في الخاص حبيبتي، فايبر واتساب ميسنجر صفحة numéro 07 74 21 41 11. كنت معاك في ال live. هيا بسم الله. ما شاء الله ربي يسترك. شكرا حبيبتي. جاتك top. مازال ما دارتنيش ال prix، مازال ما درتلهاش ال prix. انا ما على باليش والله، ما على بالي ال prix، مازال ما رسلونيش. صاحبه القلوب راهي راكده، ما رسلتليش. صاحبة القلوب أين أنت؟ دخلي la piste، راهم يسقسوا عليك باش ترسلي لهم l'affiche باش يقولوا ال prix. انا نبغي ما تدورش بزاف في السوق هذا. موديل جديد هذا. شتا الشابة كي قلت لك اسماء الغوز راني عارفه عليها. وانا تعرفيني كي انا نكحل على couleur نجيبها، نكون ما عجبتنيش الشابة بزاف. انا ثاني هبلتني. انا ما عنديش في الحالة، جبتها كي عجبني هذا الموديل جبتها في ال rose. جاية شباب. انا غادي نقلب. شوفي كاين الاولى ايوا عيدوا بالصحة. نصحتك مدام سلامه. كاش مشكل حبيبتي؟ صاي درتيها جوستريتيها. شو قلتي؟ البنات وين راكم؟ لما تجيبي لي وحده rose كيما هذه. غادي نلبس لكم غير les clients، سامحوني les clients راهم في la cabine essayage راهم يبدلوا. راني دايرت لكم شوية retard. صح ان شاء الله. مرحبا بك. ديرها وحده كيما هذيك في ال rose. 42. غادي صاي نلبس الفيغ. كانت واحد لا كانت هذا وين دخل هذا؟ فيه quatre couleurs البنات. شوفوا quatrième couleur تاعه كي دايره. يلا البنات. وين بلاصة؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة في 58 ولايه. مالها؟ صورتي نشري عليكم بدايات تقعدي شحال من عام. مرحبا بك حبيبتي، شهادة اعتز بها حبيبتي. فيهم كاع صاير. قولها مازال هذا وين دخل الموديل، راهي دايرة live، كي تكمل ان شاء الله ندير لكم les prix. البنات ال partage وين راكم اصحاب ال partage؟ على باليش انا اصحاب ال partage راهم عيانين. ال live تاع تيك توك راه طالع 201، اللهم بارك. يلا البنات خير من الفيسبوك. خير من الفيسبوك. راني ندير نقلبوها تيك توك وصاي. راني ندير la concurrence تاع الشباب بزاف، الله يعطيك الصحة. شكرا. ما كاين جلابه كاين حبيبتي مازال. هادو بغيت نلبسهم. شوفوا البنات، شوفوا هادو les mules اللي دخلتهم، شوفوا كي دايرين les mules شابين des marques. السلام ورحمة الله. شوفوا البنات غادي نلبس لكم هذه الجلابه. راكم اوه جاتك الله يبارك، الله يبارك. كي شوف عندي تبان هذيك متغنكسوها شي ممثلة مغربية. هايلة اللي بغات الجلابه تفضلي تفضلي دخلي دخلي مزيان، راكي دايرة نقاب دخلي. راني دايرة live. شوفوا البنات اللي بغات الجلابه هاني لبستها فوق البدعية باش نوري لكم الجلابه. هذه جلابه تجي جبلية البنات. انت كيف لبستها؟ شوفوا نمشي كيفها. شو هي؟ جلابه واه كيفها وين هذا؟ تيك توك يسموه بوتيك مالك. دخلي في la page غادي تلقي راني دايرت لكم تيك توك تاعي، حطيته لكم الرابط تاعه. عائشة قدوري. ها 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 حتى حنا حتى هنا شبعناه والله ما شفتك اختي. شكون؟ ميمي شكرا. شتاه الفيسبوك بوتيك مالك البنات. وين متواجد المحل؟ وبداو يطلعوا صحاب التيك توك راهم ناشطين، راهم 250. رب العالي راهم شحال العباية. ديري لي capture وبعتي لي في الخاص ولا الميسنجر ولا في التيك توك. 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات صحاب الفيسبوك راهم راقدين والتيك توك راهم. ورينا les modèles تاع الجبات عيد حنبوك. هادو هما البنات الجبات تاع عيد موديل لي واه صح. كي ندخل نخرج عطيهاني. تيك توك يسمو عائشة بوتيك مالك. راني دخلي la page غادي تلقي الرابط تاعي دخلي فيه. جلابه شحال؟ شوفوا جلابه بالتنبات البنات. افراح الجزائر. oui شكون اللي داتها؟ ايوا صاي قعدت هاك راه 304 تيك توك، اللهم بارك 303. يلا صحاب التيك توك وين راكم؟ سلام اسماء، توحشناك ال live تاعك هذه غايبة، يتوحشك الخير حبيبتي. اميني امينه ربي يخليك حبيبتي. تيك توك راها مزاهيلي، راه 328 راه غاية. هرسي بقيتي هرشلك. الله يبارك، شكرا حبيبتي ربي يخليكم. يلا اصحاب الفيسبوك وين راكم؟ واه شباقي لا ما بغاتش تجي شباقي صاي ما تروح شباقي في هذا الموديل. كم السنة جاتني الليل كي راكي صباح لاباس طلبتو غاية؟ لا يا عندك. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. اللي لابستها شحال؟ يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. الحمد لله. عطيوها طابوري. راكم لاباس؟ ياك مع الصحة، عياك رمضان. صحتك. لا لا. لا، جاية نيشان. فيسبوك راه عيان. خبرينا شحال اللي راكي لابستها. numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات، اللي بغات الموديل دير capture وتبعت لي في الفايبر ولا واتساب. تفضلي مدام. شعلي. البنات، اللي بغات دير capture، دير capture لل modèle اللي راهي باغياته. numéro téléphone 07 74 21 41 11. يا قولي ال prix، ما نقولش ال prix في ال live. بعثوا لي في الخاص 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات، اللي بغات الموديل دير capture وتبعت لي في الفايبر. fort بزاف. كيما راكم تشوفوا هذا الموديل، شوفوا جاي croisé، modèle جديد اليوم. هذا الموديل عفوا دخل اليوم في المحل. والمحل الثاني ما تقوليش لا حبيبتي. المحل وهران دار البيضاء، وهران دار البيضاء. تدخلي في الفيسبوك في la page boutique ملاك، غادي تلقي الفيديو تاع الطريق épinglé في الصفحه. وكاين خدمة التوصيل ل 58 ولاية في وهران دار البيضاء حبيبتي، حدا la salle des fêtes افراح الجزائر. كي توصلي تما عيطي في ال numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30، يجيبك حتى للمحل حبيبتي. مرحبا بكم. راه 444 ما شاء الله. تيك توك fort بزاف. شكرا حبوباتي. البنات، بعثوا لي القلوب، بعثوا لي النجوم. البنات، اللي عندها نجمه تبعتها لي. مليح بالعربيه: 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. كاين توصيل، كاين توصيل 58 ولايه. مرحبا بكم البنات. cadeau نبات. 58. صاي جاتكم. ديناها cadeau. 56. ديتها. خاصني تنشوف شحال جبتي منهم. قلت لك انا الاولى قلتها لكم، هاي انتم قاعدين تقولوا لي 4 4 3. ثلاثة بتاعي، زوج تي زوج وانا زوج داك النهار. أربعة. بصح وين راهي؟ لا، انا تاعي وك لبستها، ها اللي جيت بيها تيتي. مش كنتي لابسة تاعك؟ واه، تاعي جيت بيها. هذيك هي. هايا وحده جبتها معايا، تي جبتي زوج. دوك من بعد نشوف أربعة. بصح ما عنديش انا هنا 4، عندي تي 3. ماشي انتي أربعة، تي زوج معاك. هذيك هي. راني فهمت، أنا زوج وانتي زوج. واه. Ça veut dire le total c'est 4. c'est quatre. بصح انا هنا ما وحدة تاعي. جانيش 4، جاونا 3. ثلاثة، زوج من بعد بقات حبة هذيك هايا. اختي، كاين les pyjamas؟ ورينا الالوان اللي فيها. عطيني نوري لهم les couleurs غير هكا، نزيد نوري لهم les couleurs. ال rose راهم لابسينهم البنات. شوفوا les couleurs اللي راهم متواجدين فيها. غادي les تجي quatre couleurs. 58. فيهم quatre couleurs، les quatre couleurs اللي magnifiques. البنات، شوفوا البنات، نبدلوهم نعطوها هادي. ايوا. لا. لا، تجي 60 هي 60. اللي راهي دايرة ال retour. جاتها كبيرة. واه، هاي انا راني عارفه 60. راهي نيشان. لا. لا، اللي لبستها 58. شوفوا البنات، ال rose، le noir بيج راهي عندنا. والبيج. البنات، فيه quatre couleurs. والله العظيم. مازال ما درناش les prix madame. شوفوا لي البيج تاعها كي دايرة. البنات، فيه quatre couleurs. البنات، اكبر taille فيهم 46، يبدا من 40 لل 46. البنات، 40، 42، 44، 46. يلا البنات، ال live هود بالبزاف. بعثوا لي القلوب والنجوم. البنات، توحشناك اسماء، هذه غيبه. امينه، يتوحشك الخير حبيبتي، شكرا على القلوب، ربي يخليكم. شحال؟ وهران دار البيضاء حبيبتي، وهران دار البيضاء، وخدمة التوصيل متوفرة ل 58 ولاية. مرحبا بكم في 8 ل 58 ولاية فيها خدمة التوصيل. أكبر taille قلت لكم البنات 46. دخلي في تاعك، شوفي وين دخلي تاعي هذا. الله شحال عندي حوايج les grandes tailles. مرحبا بكم، عندي حتى 50، 52. يلا البنات، بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. prix شحال؟ prix في الخاص حبيبتي. السعر. يلا البنات، غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع، ما تروحوش بعيد البنات. فاش نلبس؟ هي هكا جاية الاخر تاعها. خلاص روح. جاية عاد خفيفة على هادي. نوضي جبديها، جبديها تشوفي نجلسها تشوفوني. انا خاصني وحده اللي كل يوم نخرج بها، هذه نخرج بها غير في المناسبات. الله يعاونك اختي. صعبة شوية. البنات وين راكم؟ موديل جديد من موديلات بوتيك ملاك. هذه البدعية باقي لك راه كي جايبه بزاف حبيبتي. les modèles جدد هذا اليوم عادة توفروا في المحل، يعني موديل جديد البنات. هذه نلبسها على واه هاتي وهاتي. يلا البنات بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. حتى خرجتي لالا هكا نتخيل هكذا. كنت تمام. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. مالكم راكم راقدين؟ شوفوا الموديل هذا اللي كيما جاي في الظهر في الصدر البنات، les deux côtés. والله ماني عارفه تبغي توخريها وخريها، مازال ما l'affiche ماهيش عندي والله ما عرفتوها. اليوم جات. تبغي توخريها غدوه؟ هذه فيها trois couleurs. هادو كاع شوفوا الموديل هذا، شوفوا كي جاي. شوفوا الموديل هذا. الله يبارك. شتي روحي رمضان بغات ترقد. عندك فاطمة اسمع. لا حبيبتي صوري الظهر. صبري صبري حبيبتي صبري دوري. دوري جاية غمزيلي. كاين هذيك وكاين هذا الموديل غير هذا. c'est bon. الله يبارك. شكرا اختي. في هذا الموديل كاين taille صغيرة من 40 ل 46 البنات، من 40 ل 46. هذا الموديل ما كانش وردي البنات، هذا الموديل غادي نلبس لكم les couleurs اللي فيه. شوفوا ال bleu كانوا عندي هذا كملولي، كان ال orange، كان les modèles les couleurs. جبدي فاطمة، جبدي هكا تما بالك. درتهم. هي بصح ما صراتيش كيما تاع الخطرة اللي فاتت، ما صراتش. ودوي اللي درتو لي لا تاع الخطرة اللي فاتت زعما مليح، يدي تفوت بسيشي مقصت. شوفوا البنات شوفوا البنات هذا الموديل في le noir كما قلت لكم. زرت الحانوت الشهر اللي فات، الله يبارك سلعه top ما شاء الله. شكرا ربي يخليك رياحين عمري. حبيبتي راني نرد عليكم، راني نرد منا ومنا حبيبتي. هايل، شكرا حبيبتي. انا كي داير couleur مثلك. إيه، فاطمة لا فاطمة. راني نجاوب منه ومنه، راني نوريكم les modèles. فاطمة تعرفش فاطمة يو sachet mauve. كيما راكم تشوفوا. ما يجي كاع تما. اسماء قالت لي خليها. و le noir. لا. لمن؟ مولات. ليا. تاع الورقة تاني شابه، تاع الورقة هكا في وري تشوفي. هذيك الشابة انا هبلة في موديل. هاك. تروحي تدي غير تاعك. فوتي فوتي، قارعي قارعي فاطمة، ما تقلعيش يدك، بلعي بلعي غاية فاطمة، فاطمة بلعي غاية. صاي. كانوا يبانوا. صاي. كلا كلا كاش بنت لابسه. شوفي راهي لابسه تاع اسماء 46 ولا ساي ساي ولا منا. البنات غادي نقطع نعاود لكم tout de suite، غير حنت شوية راه فيه les clients، نقطع ونعاود.